السلام، نتمنى تكونوا مزيانين. دونك اليوم معكم واحد الفيديو جديد من الفيديوهات ديالنا. اليوم غنشوفوا الديسان ديال هاد لابيس كاتشا اللي غادي نمشيو نرسموها في بات ديزاين. اول حاجه غادي نجي ديماغي كونسيبسيون ميكانيك بات ديزاين، نعزل اي بلون بغيت انا. مثلا ناخذ هذا، وشنو غادي ندير؟ نجي نشوف الديسان. كيبان لي ان هادو كاينين، هادو ما غاديش يعنكشون، مي نساهم نخليهمش الاخر نديروهم ساهله. شنو غادي نجي ندير؟ غنرسم هاد الكورب هذا، وغنرسم الساكل انتيريور، وغنرسم الساكل اكستيريور اللي كاين هنا، وغندير نيرفير. سي سامبل. هانتوما تشوفوا معايا كيفاش ندير. دونك كنلاحظ الكورب هذا فيه ار 75. هنا عندي من هنا لهنا عندي 200، وعندي من هنا ها هي نهبط هذا بحال هكا حتى لهنا، راه عندي هادي بليس هادي. دونك 95 بليس 205 راه هي 300. نجي نبدا. سي سامبل. غناخد كورب بحال هكا، ونجي ناخد هذا دير مانيير. شنو نقول ليه؟ يكون بحال هكا، يكون ربع ديال الساكل، ونجي نجيبو هكا. لاحظوا معايا هنا، من هنا لهاد البوان هادي مثلا، هاد البوان هادي اللي كاينه ناخد فيها 300. فوالا. ومن هنا دوبل كليك على هادي لهنا، شنو ناخد؟ 200. وفي هادي شنو ناخد؟ 75. شوف هادشي كيفاش ولا. كليك وحده على هذا، نجي نقول ليه فيرتيكال، ما تعطاش معاه بزاف، ونجي سورتي ديسكيس. سي سامبل. شنو غادي نجي ندير دابا؟ خاصني نرسم الساكل انتيريور والساكل اكستيريور. ديجا شفنا هادشي في دي فيديو اخرين، حاولوا ترجعوا لي فيديو اللي سابقين باش تستافدوا. فوالا. ناخد اسكيس في هذا. شنو غادي نجي ندير؟ دوبل كليك على الساكل. قلت لكم نرسموا ساكل انتيريور وساكل اكستيريور. بالنسبه للناس اللي ما فهموش شنو هي هادي، ها هي الساكل اكستيريور هي اللي كاينه هنا بحال هكا. انتيريور والساكل اكستيريور هي هادي، هي الساكل اللي على بعض. دونك فوالا. نجي هانتوما تفهموني دابا شنو ندير. الساكل اكستيريور فيها 100، والساكل انتيريور فيها 80. المهم انا اول مره كنرسم هاد الديسان هذا، كنحاول ندير هكا باش ديما نطيح في مشاكل باش نحاول نحلهم. دونك هنا درنا 100 80، وندير سورتي ديسكيس. فوالا. شنو غندير؟ نيرفير ديريكت سيليكسيونا لي هذا كوم ان بروفيل، وهذا ان سيليكسيوني كوم كورب كيف، وغادير اوكي. سي سامبل. شنو غادي نجي ندير دابا باش غادي نبدا باي حاجه بغيت. نبدا بهادي، نصاوب هادو ونصاوب هادو. انا نصاوب هاد البارتي هادي اللي باينه ليا هي الاولى، هادي هاد المربع ساهله. شوفوا معايا، نجي ناخذ لي كوطي هما الاولين ونمشي ديريكت. كنلاحظ انها كاينه هنا، كنلاحظ هنا مربع وفيها هي كاري و200. من الساكل حتى الساكل، من السونتر حتى السونتر عندي 160. وشنو اخر شنو اخر عندي هاد الغيوم في ار 20، وعندي هنا الديامتر 40. سي سامبل. ما غاديش تعطل فيها بزاف، هذه هي الصراحه. غادي ناخذ هادي، غناخذ فيها اسكيز. شوف معايا، ناخذ ديما ريكتونغل سونطري ونجيبو هنا. ريكتونغل سونطري، ناخذ هاد البوان مالا ما هادي، نقول لها لا كونسونطري سي شي بيناتهم. لاحظوا معايا الطريقه كيفاش غادي نخدم. دوبل كليك على هذا، ناخذ من هنا لهنا. فاش كنبغي ناخذ كونجي ديما ناخذ من هنا حتى لهنا، ما ناخذش هذا، ناخذ فيه 200. هانتوما تفهموني علاش. الا جرب شويه غادي يطرا لكم مشكل، غادي تعاودوا تعطيو الكوطاسيون يتسالب. دونك مره واحده 200. شنو غادي نجي ندير؟ اللي غادي نجي ندير هو انني غناخذ تو سامبلومون دوبل كليك على هذا، ناخذ من هذا البوان لهنا، ها هي. وغادي نجي ناخذ هذا بحال هكا يكون متعامل، ونجي دوبل كليك على هذا، غير كليك وحده، هذا مع هذا مالو راه فيه 20. انا عارف فيه 20. واش غادي نعاود نرسمو؟ ولا سيليكسيوني، ولكن خليه شي الاخر.
نجي عندي هنا واحد الساكن مالها ديامتر فيها 20. ولاو تعقلوا على لي كوطاسيون، راه مهم تعقلوا. هذا مع هذا اش نقول لهم؟ بس يقول لي سيميتري بارابور كوا بارابور هذا وهذا مالهم نسيكسيوني مع هذا. كونترول ديما موافق على كونترول. سيميتري بارابور كوا بارابور هذا. سي سامبل. وغادي نجي دوبل كليك على افاسور. جي فاس كوا جي فاس هذا وهذا. جي فاس هذا جي فاس هذا وهذا وهذا. دابا هنا علاش قلت لكم خذوا كوطاسيون من هنا لهنا؟ حيت كنا خديتو غير هاد اللين فوا كتمسح هذا وهذا كتجيب شي كوطاسيون كتمسح. دونك سي سامبل. دابا غادي نجي شنو غندير؟ هذا ما ننساش ندير لي كونفيرتير سورتي ديسكيس. دونك سي سامبل ندير اكستروزيون. وشنو هاد الاكستروزيون غادي ندير؟ غنديرو شوفوا لاحظوا هاد السهم نقلبو ولا ندير انفيرسي ديريكسيون من هنا ونجي غتولي بحال ندير هاد الاكستروزيون نقول لك جي ديسان ديما تجي ماشيش بعيد. ها هي 20 مقابله معايا. نجي نعطيها 20. ها هي ديجا خيط السيستم. اوكي واه سي سامبل. نشوف واش نسيت فيها شي حاجه هادي. لا منسيتش فيها والو. صافي دابا شنو غادي نجي ندير؟ نقدر نبدا بهادي. ها هي نبدا بهادي دابا ولا نبدا بديت نحيد هاد الساكن اللي كاين هنا هي الاولى. سي سامبل. دابا غادي نجي وشفت فين غادي نمشي؟ غنجي لهاد البلون هذا. ها هو هاد البلون هذا غادي ناخد فيه اسكيز. دونك نصغر هادشي واحد شويه. شوفوا ملي يجي لكم بحال كنتم بغيتو ترسموا وجه اخر ساهل في نورمال ما نفكرش بزاف. ورجع الديسان ديالي سي سامبل. نجي للديسان. اول حاجه غادي نلاحظها ها هي عندي هنا كلشي المعلومات. هنا عندي في هاد الساكل هادي 190. عرفتوا الساكل ديالاش هي اللي ضرب في هاد كاطق ديال لي ساكل اللي الديامتر ديالهم 20 ساهله. والديامتر الكبير 230. نجي 190 190 230. نحاول نعقلك نقول لكم على لي كوطاسيون. فوالا دوبل كليك هذا 230 وهذه شحال 190. شوفوا الا درت شي خطا في الكوطاسيون المهم سمحوا لي نصاب. هذه نجي ندير لها كونفيرتي عندكم تساوى. شنو غادي نجي ندير دابا؟ سي سامبل. هذه غنجي كليكي على هذا هاو باش كيفاش غادي تريكاش. وهذا اين فوا نديرها ايشاب ونجي ديزاكتيفيه صافي. ونجي ناخذ ساكن. ها هي ساكن. ونجي هنا شنو غادي ندير؟ ها نتوما نجيبها مع هاد لاكس وهاد الساكن نحط عليه ديال المانيير تكون كوانسيدونس معاه ونجي نعطيها الكوطاسيون ديالها شحال ديامتر 20. هانتوما اللي ما ولاتش ليه يشد السونتر ديالها ومع هاد الساكن ويقول لها شنو؟ يقول لها هانتوما مع هاد وهاد البوان وهاد البوان ديال الساكن وهاد الساكن اللي بتريكاشي يقول لهم كوانسيدونس. ويشد عاوتاني السونتر ديال هاد الساكن مع هاد الاكس ويقول لهم شنو؟ كوانسيدونس. فوالا شنو غادي نجي ندير؟ واش غادي نعاود نصنع؟ لا. هادي غنقول لها كوني لي مع هذا سيميتر سي سامبل. وشنو باش تجيني هذه هنايا شنو غادي ندير؟ ما نفكرش بزاف. غنجي ناخذ اكس من هنا بحال هكا بهاد الطريقه. او غادي نقول ليه عطيني واحد الكوطاسيون بين هذا هذا. غايقول لي شنو هي؟ نقول ليه 45. تو سامبلومون بين هنا وهنا راه كاينه اونغل ديال 90. ونجي نقول ليه هذه بغيتي سيميتري بارابور هاد الاكس. ودابا هذه ما غاديش نعاود نرسم اكس اخرى نقول ليه سيميتري بارابور هذا. دونك سي سامبل. غادي نقبل السورت ديال فريز دابا وغادي نقول لها اكستروزي. غانتوما تكون داخله لداخل ونجي شحال دابا هاد الاكستروزيون هادي. ها هي ما مشيوش بعيد حاطين شي بحال الاخرى 20. فوالا 20 ديجا السيستم قايده. اوكي شنو دابا غادي نجي ندير؟ نظر غادي نجي نصمم هادو اللي كاينين هنا. باش نبدا بهادي ولا بهادي؟ نبدا باللي بغيت.
نبدا مثلا بهادي، غنبدا بهادي فاهم. عندي اول حاجه نشد هادو، هانتوما لاحظوا هاد 95 بليس هادي بليس هادي، يعني هنا هذه هي 300 بليس 145 هي شحال؟ بليس 100 هي 400 بليس 45 هي 445. دونك نجي لا غادي نجي شنو غادي ندير؟ غنشد هاد البلون وناخد فيه بلون باش نديبلاسيه. فين نديبلاسيه؟ كنعرف ان هادي حتى لهنا فهي 400 من هنا لهنا 455 445 نحسب الدابا. غادي نجي ناخد بلون كيديبلاسي ليا 445 وندير ابيرس. ها هو ندير اوكي. شنو غادي نجي ندير؟ غنشدو هو وناخد فيه ايسكيز. واش غادي نصنت مثلا نشوفو مشى لي هكا. انا نيت باغي نصنت يعني غادي نجي غنصب هاد لي دو سيركل، سيركل انتيريور و سيركل اكستيريور. وشحال في العرض ديالهم غنشوف. عفوا بغيت نقول الديامتر الصراحه ما كيبان ليا والو. المهم هادي غنعطيها 80 بانت لي بحال فيها 80 وهنا 60. هادشي اللي بان ليا. ومن هنا من هنا بانت لي شحال 60 70. نجي ما نفكرش بزاف دابا، كوطاسيون ماشي مهم، المهم برانسيب. نجي من هذا غانتوما لاحظوا معايا، ونجي الساكن الاولى الساكن الثانيه ونجي دوبل كليك. هادي 60 وهادي 80 في الديامتر. عندك تاخد الغيوم. هذا اللي نبداو. دونك نجي غادي ناخد من هنا لهنا ها 60 باينه. وندير سورتي ديسكريس. شوف اللحظه معايا فيه سنتيمتر. ما نفكرش بزاف اكستروزيون، ولكن اكستروزيون واش تقول ليها جيسكا لونغور؟ لا سي سامبل جيسكا سويفون كياخدو اوتوماتيك شي منه وكيحبس. اوكي. ولكن هنا كتقول لي عندي ترو، راه عندي لا ماتيغ ما كايناش. فهمت؟ هادي اسكيز. هذا غنقول لي كونفيرشي ليا غير هاد الساكن. بزاف اللي كيسولوني شنو هي كونفيرتير راه هي معود نفسها هاد الساكن معود نفسها من هنا. باش هاد الساكن كونفيرتيها كتولي ليا ساكن، كتولي ديجا مرسومه ديريكت مرسومه بلا ما نعاود نرسم. ندير سورتي ديسكيز وغندير بوش. غتقول لي بوش علاش؟ نقول لك ديرها فيزيال نتصدع راسك ما والو. انت غادي غير موافق على هذا تيبان لك خرج من الضوء على هاد الطريقه هادي وندير اوكي. هاي راه ماشي حايده ولا لا بسام. نجي هادي سالينا معاها. جا دابا باقا ليا هادي. هادي خاصني نشوف الارتفاع. نلاحظ ان من هنا حتى لهنا 115. 115 هاي اللي مات ليها هي كاينه عاوتاني هنا 115. شنو غادي ندير؟ انا عارف راسي شنو داير، عارف راسي انني نفصل في هاد لي بلون اللي كاينين الوسط. دونك من هنا غادي ناخذ هاد البلون هذا ونقول ليه ديكالي ليا. غيقول لي بشحال؟ نقول ليه 115 اباس. ندير اوكي. نقول ليه بغيت في ايسكيس لا ميم شغل. دوبل كليك على الساكن غنجي هنا غناخد ساكن ساكن ونجي شوف لي كوطاس. الساكن الاولى فيها شحال 60 و ومشاوش بعيد عاوتاني عطاهم نفس الكوطاس حتى هنا 80. وي 80 ملم. دونك نجي واللي ما شفتش هو ان بشحال بهادي بعيده من هنا لهنا. دونك بشحال بعيده ها هي هانتوما هاي 95 بشحال بعيده من هنا. هذيك كوطاسيون راه مهم هنا. فوالا هنا نقول هذه هي 60 وهذه 80. وشنو راه خديتها ديريكت؟ راه خديتها هذه راه خديتها هانتوما شوفوا لاحظوا هذه راني خديتها بحال هكا. راه خديتها مع هذا درت لهم كوانسيدونس اللي ما خداهاش ياخذها. ونجي من هنا من هذا البوان لهنا 95. فوالا
sortie d'esquisse, la même chose. Extrusion jusqu'à suivant. Ok. غناخد esquisse هنا. هادي غندير لا كونفرسيون كترسم لي سيركل هذا ولا بروجيكسيون 3 دي دي زيليمون 3 دي. انا كنقول لها كونفرتير ما بقيتش كنخدم في السوليد شحال هادي بزاف داكشي علاش كيسموها كونفرتير مابقاش كونفرتير. دونك نجي سيليكسيوني هاد الساكن ونجي فيزيالمون عاوتاني عندكم نقيس لكم لا ماتيغ هنا. فوالا هاي كتحيد لي شوف نجي سي سامبل دابا شنو خاصني نرسم. خاصني نرسم هاد البارتي هادي هاد لابارتي هاد لابارتي هنا عندي ار 50 ياك هاد الساكن اللي هنا وهنا عندي ديامتر 20 عندي ار 20 وعندي هنا ديامتر 20. بصراحة ما مشاوش بعيد في الديسان كامل كيعطيو فيها نفس كوطاس اللي رسمو ما تعذبش. دونك غادي نجي ناخد هاد السيرفاس هادي فوالا لاحظوا معايا ونجي ناخدو هاد الساكن ما نفكرش بزاف خد ساكن وغادي نجي ناخد الساكن عفوا دوبل كليك على الساكن بحال هكا على الطريقة. غادي نقول هادي سيكسيونيها مع هادي شنو سيميتري بارابور كوا بارابور هذا فوالا وغنشد واحد اللين لين شدو من السونتر اكس ولا لين عفوا هادشي ما كيبانش ليا. غادي نجي من هاد البوان من هاد الساكل حتى لهاد الساكل حتى لهاد البوان ديال سي السونتر ديال الساكل غنقول هاد لاكس مولي مالو كل فيرتيك هوريزونتال صافي ديجا خير. دونك هادشي راه كاين اكس واحد. دونك الا مكنتوش خايبينو بحال هكا خدوه اش قلنا دابا كوطا دوبل كليك على كوطاسيون هادي ار 50 يعني الديامتر تو سامبلومون 100. هادي قلنا هي 20 ار 20 يعني الديامتر هو 40. ونقدر هادشي كاع من ناخدو هو الاول نجي هاد اللين ناخد طونجونس ديال هذا مع هذا وديال هذا مع هذا وديال هذا. شوفوا معايا دوبل كليك قدام بها وديال هذا مع هذا سي سامبل. شنو غادي نجي ندير دابا ايفاسور جي فاس هذا جي فاس هذا جي فاس هذا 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 وإيشاب هذا ندير ليه كونفيرتير ونجي اش قلنا هذه الديامتر ديالها 40 هاي تخادت وهذه الديامتر ديالها شحال الديامتر 20 ونجي ندي سام. دونك دابا تو سامبلومون قال لي شنو قال لي قال لي من هنا لهنا شحال. نجي الديسان ديالي وغادي نجي لهنا ونشوف هي 140 140 140 140 وديما تاكد داكشي واش راسمو نكون راسمو مقلوب ولا شي حاجه عادي 140. وكنلاحظ هادشي ما ولاش ليا ب باش بالفار علاش هادي مع هادي ما خديتهاش شنو لا كونسونطراسيتي بيناتهم سي سامبل. فوالا هادي ار 50 ياك. المهم الا كنت غلط في الكوطاسيون ما كيبانش لي هادشي مزيان. المهم هو البرانسيب عندي سورتي ديال كيس وعلى ما اظن اني عندي الاكسبلوزيون حتى هي غتكون 20. نجي نشوف نجي نشوف 15 دابا هاد المره نمشيو بها نجيو نعطيوها 15 فوالا 15 سي سامبل ابيرسي عطاها لي الفوق نقول له انفرسي ديريكسيون ابيرسي اكستنسيون سيميتريك كري نحيدها وندير انفرسي ديريكسيون فوالا سامبل. شنو باقي لي دابا على ما لاحظت هو انه هنا عندي واحد شنو شونفران عفوا وهنا لا ميم شوز هنا عندي شونفران في البلاصه هادي هنا عندي شونفران وهنا عندي شونفران بينما هنا عندي غايون ديال 5
ها هو غيون ديال 5 غيون ديال 5. وهنا غيون ديال 5. اجي غادي نعطيه. وهنا غيون ديال 5. دونك غادي يجي سي سامبل دابا. ماشي شي حاجه. أه... عفوا نرجع للديسان ديالي ديما. وناخد اول حاجه نبدا بها هما دوبل. غير كليك واحد على شونفران. جو سيليكسيون هذا. فوالا. هذا. شونفران راه بان ليا ديال 2. عفوا خطأت. جو سيليكسيون هذا. هذا. وهذا. ونقول لهم ديال 2 وهنا نخليها 45 دوغري ابيرسي اوكي. ونجي ناخد كونجي. غتقول لي كونجي ديالاش. غنقول لك هنا راه قال لك 5. وفي هاد البلاصه هادي راه قال لك 5. وفي هاد البلاصه هادي عاوتاني راه عندك كونجي. وفي هاد البلاصه هادي راه عندك كونجي. سي سامبل. ونجي هنا نعطي 5. اوه دايريكت خايله. هنا شحال راه عندي 5 في هاد البلاصه. من والو. دونك ندير ابيرسي. راه خايلها اوكي ما عندي حتى بروبليم. دونك هذه كانت هي لابياس ديالي. بغيتو تشوفوها بطريقه واضحه راه كنجي هنايا كندير لها هكا. فوالا. ولا هذه كانت هذه هي لابيس ديالي. نتمنى تكون استفدتوا معايا في الديسان هذا. ونشوفكم في حصة